السلام عليكم غزالاتي، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير على خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديالي ديال اليوم باذن الله. اليوم ان شاء الله البنات طبخ تايلاندي. غادي نحضروا ان شاء الله لينيم، وغادي نصاوبوا واحد لاصوب ديال الحوت كما كتشوفوا معايا، راه كلها حوت. خليوكم معايا ان شاء الله ونشوفوا كيفاش غادي نوجدوا هاد لينيم ان شاء الله. وهاد لاصوب راه كيجيو غزالين البنات، قرمشين. راه كندير لهم 2 قليات، هذا هو القانون ديالهم باش كيجيو هكا مقرمشين. سمعوا راه مقرمشين. خليوكم معايا ان شاء الله نشوفوا كيفاش غادي نوجدوهم مع بعضياتنا باذن الله. دابا البنات غادي نوريكم ان شاء الله داكشي باش غادي نخدم لينيم ديالي. المقادير اللي غادي نحتاج، بسم الله على بركه الله. هنايا عندي اول حاجه هاد الفطائر من الارز او الورق ديال الارز، بحال قلتيو بحال الورقه اللي كنشريو حنايا، غير هذه ديال الرز وراه كتجي قاصحه حتى كدار في الماء بارد كتطلق. المهم غادي تشوفوا معايا الطريقه كيفاش نخدم بها ان شاء الله. المهم كيجيو على هذا الشكل، راه متواجدين في المحلات التجاريه الكبرى. عندي هنايا واحد شويه تاع الفرخ، عندي شويه تاع السيبيا، عندي شويه الملحه، عفوا شويه البزار، واحد 2 حتى 3 المعالق تاع الصوجه، شويه الملحه. عندي هنا واحد البيضه خضراء، عندي هنا الشامبينيون طري اختياري اللي عندكم متوفر، انا عندي متوفر وبغيت نديرو كيعطي واحد المذاق هائل. عندي هنايا فيرميسيل كاري واحد، خويت عليه الماء طيب شويه، صفيتو قطعته على هذا الشكل رقيق، كاري واحد. عندي هنا واحد شويه تاع الكروفيت، عندي هنا واحد الخيزويه محكوكه هكا طولي، عندي هنا الشامبينيون نوار خليته هو درتو في الماء طيب حتى طلق، ومن بعد خليته كيتسقطر وقطعته بحال هكا رقيوق. عندي هنايا شويه سكينجبير طري، واحد البصيله مشلضه رقيقه صغيره، وعندي لاداند واحد 400 غرام تاع لاداند. المهم البنات ان شاء الله غادي ناخذ هاد لاداند، وغادي ناخذ هاد الكروفيت، وغادي ناخذ هاد السيبيا وهاد الفرخ، وغادي نطحنهم مع بعضياتهم حتى يوليو ليا كفته. مني غادي نطحنهم يوليو ليا كفته، عادي ندوز ان شاء الله نزيد عليهم هاد الشيء كامل اللي بقى ليا هنايا خضر، ونخلط معاهم هاد البيضه. حاجه وحده اللي غادي نشحر هي هاد الشامبينيون نوار باش يطلق ليا هذيك اللذه ديالو ملي غادي تشحر. المهم خليوكم معايا، غادي تشوفوا خطوه بخطوه ان شاء الله كيفاش غادي نقادوا هاد لينيم. وصدقوني البنات راه كيجيو هائلين ما شاء الله. نتمنىكم تجربوهم وردوا عليا الخبر. والبنات اللي ما عندوش الحوت يكتفي غير بلا داند، ما كاين حتى شي فرق. هو كاين شويه الفرق ماشي بزاف، من الحوت كيبنن وفيه الفيتامينات، مي اللي ما عندوش يكتفي غير بلا داند. خليوكم معايا ان شاء الله ندوزو خطوه بخطوه نقادو.
وهنايا ان شاء الله غادي ندوزو البنات نعمروا لي نيم ديالي. ناخذ ورقه بحال هكا نديرها نقطعها، ناخذ واحده اخرى كونوا بعض المرات مدقدقين شويه، معليش غادي ندير طوني بها. المهم البنات هادو كي كتشوفوا راه هكا قاصحين كيداروا في الماء بحال هكا. نوريكم نقرب لكم في الماء بارد، كديرها شويه في الماء بارد باش كتطلق. الماء بارد البنات من روبيني، ما نديروش الماء سخون، الا درنا الماء سخون راه غادي تعجن لينا. نديروها في الماء بارد غير واحد شويه تطلق ونخدموا بها. هاد الزيف كما كتشوفوا راه نقي، غادي نفزقوا بالماء، هو اللي غنخدم به ان شاء الله. نفزقوا بالماء كما كتشوفوا راه فزقتو بالماء وعصرته، هو اللي غنخدم به ان شاء الله. نخدم فوق منه هكا نسرحو صافي. هذه غير شويه تبدا تطلق لينا هكا في داك الماء بارد صافي. وغادي دايره دغيا كترخف، غير ديروها هكا صافي وغادي نخدم بها. البنات الجهه الحرشه كتقيسوها بحال هكا، الجهه الحرشه تكون اونفاس مع وجهكم، مقابله مع وجهكم، والجهه اللي رطبه تكون من التحت بحال هكا. بسم الله. هادو لي نيم لي نيم نوجد لكم اليوم لي نيم. بسم الله. الله يعطيك الصحه. امين. ندير الحشوه ديالي بحال هكا صافي، نقادها ونثني واحد الثانيه بحال هكا صافي. ونجيب دوك الجوانب بحال هكا بحال كنصايب السيجار بالورقه العاديه. راه هادي راه ما كتحتاج لا بيض لا طحين لا حتى حاجه، راه كتلصق الراسه. هذه ورقه ديالو هو خاصه. هاد الورق ديال الارز خاص بلي نيم، هذاك باش كيطيبوا في المطابخ ديال الشينوا وهذا. المهم كتجي على هذا الشكل. نعاود معكم وحده اخرى ان شاء الله. كما قلت لكم راه كنديروها بحال هكا في الماء بارد من روبيني، غير بحال هكا حتى كترخف واحد شويه صافي. وغادي نخدم بها. هاد الورقه البنات راه لقيتها كاع مهرسه ومدقدقه، ما عرفتش شو كي دايره، ولكن غنديباني بها صافي. كما كتشوفوا بحال هكا الجهه الحرشه البنات اونفاس مع وجهكم، الجهه الملسه من التحت. مثلا غنخدم باش نقرب لكم تشوفوا مزيان هذا الشكل صافي. غادي ندير شويه من الحشوه بحال هكا صافي. ونثني واحد الثانيه بحال هذا الشكل ونجمع الجناب هكا الجنب الاخر صافي. وكنبقى غادا وكنبرم كما قلت لكم بحال كنصاوب السيجار العادي صافي. غادي نكمل انا على نفس الطريقه حتى نسالي ان شاء الله وندوز نقليوهم البنات. غير هما هاد لي نيم البنات راه كدير ليهم جوج قليات باش كتجي هاد الورقه ديال الارز مقرمشه. هذا هو القانون ديالهم. كديروا ليهم القليه الاولى في هذه المرحله، اللي بغى يحتفظ بهم في الكونجيلاتور يقدر يحتفظ بهم، غير هو ما بين طبقه وطبقه ديروا السلوفان وديروهم في شي بواطه وديروهم في الكونجيلاتور. الوقت اللي بغيتوهم كتجبدوهم وكتقليوهم القليه الثانيه. انا غادي نحضر دابا الفطور شويه، غادي نقليهم القليه الاولى وغادي نخليهم يبردوا، ومني قرب ان شاء الله الفطور غندوز نقليهم القليه الثانيه باش يبقاو ليا مقرمشين. خليوكم معايا ان شاء الله حتى نكمل هذا الشيء ديالي.
هنايا غزالاتي غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نقليهم. هنا درت الزيت سخنات، بسم الله. غادي نقليهم القليه الاولى ونخليهم يبردوا. مني قرب ان شاء الله الفطور غادي نقليهم القليه الثانيه باش كيجيوني مقرمشين. بسم الله. صافي دابا غادي نحيهم. انا ما حمرتهمش حيت مازال غادي نقليهم. صافي نخليهم هنايا يتسكروا حتى ندوز ان شاء الله نقليهم القليه الثانيه. راني غنوريهم ليكم. نكمل الكميه اللي عندي. ودابا ان شاء الله الغزالات غادي ندوزو باش نشوفوا المقادير باش غادي نوجدوا لا سوب ديالنا. غادي نحتاجو ان شاء الله باذن الله. عندي هنا واحد شويه تاع صدر تاع لادان قطعته. عندي هنايا الشامبينيون طري كيعطي واحد اللذه غزاله البنات. عندي هنايا شويه تاع الفرخ تا هو مقطع طريفات صغار. عندي شامبينيون نوار سلقته حتى هو وخليته تسقطر وقطعته طريفات صغيورين. عندي كاري واحد تاع الفيرميسيل حتى هي اللي خويت على الماء طيب وتسقطرات وقطعتها طريفات صغار. عندي هنايا واحد البصيله مشلضه رقيقه غير صغيره. عندي هنايا الثومه واحد جوج فصوص تاع الثومه حكيتهم. عندي هنا شويه سكينجبير طري. كتعرفوا الطبخ الاسيوي او المطبخ الاسيوي معروف بالزنجبيل الطري والصوجه والحوت. عندي هنايا وراق سيدنا موسى جوج وريقات. عندي هنا البنات الماء تاع الكروفيت. شديت الكروفيت غليته في الماء حتى طلق هذاك النسمه ديالو ومن بعد صفيته وخديت الماء ديالو. عندي هنا واحد شويه تاع الكروفيت منقي. عندي واحد خيزويه محكوكه هكا كبيره. عندي هنايا السيبيا شويه. غادي نحتاج عاوتاني الزيت البلديه وشويه تاع الملحه. شويه تاع الصوجه جوج معالق حتى 3. عندي واحد القبيصه تاع البزار. صافي هادشي اللي غادي نحتاج ان شاء الله باش غادي نقاد هذيك لا سوب ديالي. خليوكم معايا خطوه بخطوه ونشوفوا كيفاش غادي نصايبوها باذن الله. هنايا كما كتشوفوا معايا البنات ملي تشحر ليا هذاك البصيله والسكينجبير طري والثومه وديك الشامبينيون طري شحرتهم مزيان قليتهم بحال هكا حتى دابوا. ودابا ان شاء الله غادي ندير المرق الماء تاع الكروفيت. بسم الله. دابا غادي ندوز ندير داك السيبيا وغادي نسد عليها شويه. هادشي علاش انا قليت كلشي في الكوكوط باش غادي نسد على السيبيا شويه حتى كطيب
باش ما كتبقاش قاصحه. صافي نسد عليها شويه وعاد ندوز ان شاء الله نرمي هذيك العناصر كلها اللي باقي ليا. نرمي حتى صدر تاع الدجاج بنات حتى هو يطيب شي شويه. صافي دابا غادي نسد على الكوكوط. صفر ليا واحد شويه غير 5 دقائق يطيب ليا غير داك الدجاج والسيبيا ديالي، ونحل عليها وندوز نوريكم شنو غادي ندير من بعد ان شاء الله. هنايا البنات مني طاب ليا هذيك السيبيا وداك الدجاج مني سديت عليهم صافي هنا راه طابوا ليا كما كتشوفوا راهم طابوا. دابا حليت الكوكوط كلشي طاب. شو كي كتشوفوا راه ولات زبده. صافي دابا غادي نرمي واحد شويه تاع باقي عندي هنايا انايا شويه داك الماء اللي غليت فيه الكروفيت خليت شويه غادي نرميه حيت ملي سديت على السيبيا وهذا شربت ليا. نزيد في البوطه شويه. الا ما عندكمش البنات الكروفيت وتقدروا ديروا غير الماء طيب، تغليو غير الماء طيب هو باش ترويوه. صافي دابا غادي ندوز ان شاء الله نرمي داك الشامبينيون نوار الفرخ الفيرميسيل ديالي كما قلت لكم راه غير كاري واحد. صافي هاد الشوربه البنات او لا سوب راه كتجي غزاله ما شاء الله وغنيه بالفيتامينات اللي كنعرفوا الحوت راه كله فيتامين. كتجي هائله جربوها كتجي غزاله ما شاء الله. غنرمي داك الكروفيت ديالي حتى هو غير تغلى ليا لا سوب ديالي ونرمي داك خيزوه اللي حكيت. في الاخر غادي نضيف واحد شويه الصوجه. في الاول راني درت غير شويه غادي نزيد واحد شويه في الاخر. والبنات اللي بغى يخليها في هذا الشكل يخليها. انا عود بلا ما قلت انا في الاخر راه كندير واحد المعلقه كبيره ديال النشا مع نص كاس اولا كاس تاع الماء بارد كنحركهم مزيان وكنخويها فيه بحال كندورها بحال كما كندوروا الحريره ديالنا هكا. غادي ندور هاد لاصوب ان شاء الله باش كتجي شويه شاده في راسها كتكونش بحال هكا خفيفه بزاف كتكون شويه شاده في راسها. المهم يغلى لي ان شاء الله هاد الشيء ونرجع معكم باش غادي نزيد هذاك خيزوه وندورها كما قلت لكم. دابا البنات كما كتشوفوا معايا من بعد ما غلات ليا صافي دابا غادي ان شاء الله ندير هذيك خيزويه ديالي محكوكه بحال هكا. انا ما عنديش الغرض بخيزويه طيب علاش خليتها هي الاخرى باش ما طيبش ليا غير شويه هكا بحال كتدفى وصافي. شوفوا هاد اللوينات البنات شحال غزالين ما شاء الله. لوينات فنين تبارك الله كيشهيو. وليتي شينويه المراه عندي صافي. واش بغيتي شتي شفنا واصل السي حديدان شتي هاي ولا تقول مقصره. غادي نزيد شويه الصوجه من بعد شويه الصوجه تنزيدوا شويه زيت العود. زيت العود درتو في الاول. هنايا البنات داك نص كاس اللي قلت لكم ديال الماء بارد مع ديك المعلقه كبيره ديال النشا او مايزينا حركتهم مزيان مع بعضياتهم بحال هكا حتى دابت ليا هي باش غادي ندورها ان شاء الله. زيد مايزينا حتى مايزينا هي النشا والنشا هي مايزينا يس. ويلي رزقي فين تيمشي رزقي تيمشي بالخاويات. انا كنت درت ليها طاجين ديال رزقك تيمشي غير في الشهيوات ودير ليها طاجين ديال الحوت وفي الاكلات الواعرين بلا ما تمشي للمطاعم وتمشي للبلايص الهاي تاكل هادشي غالي. انا كنجيبو لك حتى للدار تنقدمو لك. داك الشيء الغالي انا ديري ليها شوف ديري ليها حسوه
كندير الشوفان صحي، كندير ديري لي حسيبه. هذيك انت ما سميتها، كتشربش الحريره ديري والسكر. لي سميتها هذاك طاجين ديال الحوت كواري. دايره لك طويجين، ها هو ديال الفرخ دابا كيطيب. انا عارفاك انت ما عندكش مع هاد الشي حديد تاني. شنو هو مال هادشي؟ فين بغيتي تصيفطيه بالسلامه؟ خليه راه غنشربو ويلي. نذوقوا منه دوزتي. ان شاء ان الله. شاء الله نصيفط لها حقها مرحبا. ونذوق منه انا وصافي. وانا انت اللي قلتي ما كتاكلوش، بغيتي تحرموا على نفسك. على نفسي. على المن مصيبه. شوفي المراه غنقسموه كل ودي الباي ديالو. واخا ما كاين حتى مشكل. هكاك. صافي البنات كما كتشوفوا مني غلات ليا. صافي انا دابا غادي نطفي عليها. راه كلشي هنايا طيب ليا. كروفيت، الفيرميسيل، خيزويه، هذوك ما كيحتاجوش طياب. صافي راه كتجيو غزاله البنات، غير جربوها وردوا عليا الخبار. وطبعا ملي كنساليو اولا ملي دابا حنا صايمين غادي نذوق، الا خص شويه الملحه غادي نزيد، ما خصش هو هذاك. صافي غادي نطفي عليها ونغطي عليها ونخليها حتى يأذن ان شاء الله ونسخنها. دابا البنات غادي ندوز ان شاء الله باش نقلي القليه الثانيه. كما كتشوفوا معايا راه قليت القليه الاولى، دابا غادي نقليهم القليه الثانيه. بسم الله باش كيجيوني مقرمشين. بسم الله. صافي وان شاء الله ملي نكمل راه غادي نوريهم لكم ان شاء الله باذن الله. ونخليهم حتى يتحمروا، هذا باش نقلبهم حتى يتحمروا ليا مزيان ونقلبهم. حتى كيتحمروا ليا كما كتشوفوا معايا، راه كيقصاحوا الورقه، راه كتقصاح. صافي وكنحيدو. بسم الله. نديرهم يتسقطروا باش ما يبقاش فيهم هذاك الزيت. غنبقى هكا مستمره حتى نكمل ان شاء الله هذوك لينيم ديالي كاملين ونرجع معكم ان شاء الله. هكا كنكونوا سالينا البنات، كملت ان شاء الله. ايوا هذا هو الشكل ديالهم، غنوري البنات الذوق. هذا هو الشكل ديالهم، راه كيجيو زوينين البنات وغنيين بالفيتامينات، واخا مقليين في الزيت معليش مره ما كاين باس. وهذه هي لا سوب ديالنا كما كتشوفوا، راه سخونه، راه كتجي باردت لا راه باقا سخونه، كتجي كلها تبارك الله حوت، راه غنيه بالفيتامينات. بصراحه البنات حنا هاد لي نيم راهم ساهلين، يعني ما فيهم لا تشحر لا والو. اللي شحرت كما شفتوا معايا هو داك الشامبينيون صافي، والبقيه راه كلشي كيدار خضر. اللي طحنته بحال الكفته، والشي الاخر المكونات الاخرين راه كلهم كيداروا خضرين، وكنخلطوهم مع بعضياتهم وكنعمروهم. والشوربه راه حتى هي ساهله ما فيهاش شي حاجه صعيبه. شحرت كلشي في الكوكوط، سديت شويه على السيبيا حتى طابت، ومن بعد درت ديك المكونات الاخرين كما شفتوا معايا. الله يعطيك الصحه ودير الشينويه ديالي. دابا انت شينويه ولا طايلونديه ولا منين انت؟ دابا ندوزو ان شاء الله نتذوقوا. بسم الله. انا راه درت لاصوص صوجا وهذيك لاصوص اللي حلوه شويه. بسم الله. راه أذنا البنات، يلا قال الله اكبر. بسم الله. الله يعطيك الصحه.
اجا ما نديروش واحد المشروع ما هو؟ تولي تصايبي هادشي ونبيعوه. والله علاش لا، اللي بغى شي نصوبوه ليه غراتوي، ما كاين حتى شي مشكل. والفلوس المرا على الراس والعين. القريدي نوا. مرحبا بكم. يلا البنات، يلا. خليناكم على خير. بصحة فرجه فطوركم. ممتعه. تهلاو في ريوسكم، نمشيو نفطروا. باي باي.